Salut à tous et salut à toutes, salut mes chers élèves, j'espère que تكونوا top Inch'Allah Ta'ala. Merci premier mot de me rejoindre à cette nouvelle vidéo اللي فيها Inch'Allah غادي نشوفوا le schéma narratif de la boîte à merveille. هاد الدرس غادي يكون خاص Inch'Allah بالتلاميذ ديال اولى بكالوريا، دونك خليك معنا ولا كنتي من التلاميذ ديال اولى بكالوريا ما تنساش انك تبارطاجي لا فيديو افيك فوز امي باش Inch'Allah تعم الفائده لجميع التلاميذ. نبداو على بركة الله الشيما ديال لا بوات ا ميرفاي بطبيعة الحال افيك فوتر بروفيسور دو لا لونغ فرونسيز فارس يوسف. غادي ندوزو الاول حاجه خصنا نعرفوها هو كيسكو سافو دير لو شيما ناراتيف اولا شنو هما العناصر المهمه في الشيما ناراتيف. دونك دراري باش نكونوا متفاهمين كاملين، اي روايه كيف ما بغيت تكون كيما بغا يكون نوعها رومان سوا ريسي سوا نوفيل كيكون عندها واحد لو شيما ناراتيف. شنو كنقصد انا بلو شيما ناراتيف؟ يعني واحد البنيه في الاحداث اللي غاديه مرتبه. اذا دائما كنلقاو بان لو شيما ناراتيف دو نامبورت كيل رومان عندها خمسه د المراحل اللي كتمتاز بها، عندنا اول مرحله الدراري هي ليطا انيسيال او بيان لا سيتوياسيون انيسيال. بالنسبه لا سيتوياسيون انيسيال كتكون الحاله البدئيه وكيكونوا الشخصيات كنتعرفوا عليهم، كيديروا لنا ديسكريبسيون ديال لي بيرسوناج، كيديروا لنا ديسكريبسيون ديال ليو يعني كيوصفوا لنا الاماكن اللي غادي يدوروا لنا فيهم الروايه، وكذلك كنتعرفوا على الشخصيات الرئيسيه اللي غادي يكونوا معنا في هذه الروايه. وهنا الاحداث كتكون ستابل، كتكون كيتغلب عليها لا فيليسيتي ولا جوا غالب الاحيان كيف ما كنجي نشوفوا ان شاء الله في الروايه ديال لا بوات ا ميرفاي. من بعد ما كيكونوا عايشين هانيين لي بيرسوناج برينسيبال وكيكونوا عايشين في لا ستابيليتي ديال لي زيفينمون ديالهم، لحظه وسودانمون كيوقع واحد ليفينمون بيرتورباتور اولا كنقولوا عليه واحد ليليمون ديكلونشور. هاد ليليمون ديكلونشور كيعوج لنا السياق ديال الاحداث وديال المجريات ديال القصه اللي كتكون غالب عليها الطابع ديال السعاده والطابع ديال لا ستابيليتي ديال لي زيفيرمون. كيجي داك الحدث وكيغير لنا المسار ديال هاد الاحداث وكيعطينا واحد لو بروبليم، واحد المشكل اللي يقدر يعيق الحياه او السيروره ديال القصه اللي كنا عايشين فيها. من بعد غادي يجي ليليمون الثالث اللي هو لي زيفينمون، هنا سي فو بلي افيك اس. لي زيفينمون هما الاحداث من بعد ما كيوقع لنا داك المشكل، داك ليفينمون بيرتورباتور سي ليليمون كي ديكلونش le récit ou bien qui déclenche un problème pour notre récit. بحال اللي غادي نشوفوا في لا بواط ا ميرفاي كلشي غادي نشوفوه ان شاء الله وغادي نطبقوه على الروايه اللي عندنا. بالنسبه لي زيفينمون كيجيو واحد الاحداث وهاد لي زيفينمون كتكون هي لا فاز الكبيره اللي كتكون عندنا في اي روايه. تري بيان وعقلوا لي هذه المساله غادي نرجعوا لها بلاتي في لا فيديو. كتجي المساله الخامسه اللي هي لا سوليسيون. من بعد ما كيدير لنا البطل ولا لي زيرو ولا لو ار او اس داك لي زيفينمون اللي غادي يخرجوها من داك البروبليماتيك اللي طاحت فيها، كيجي لا سوليسيون. شنو كنقصد انا بلا سوليسيون؟ اللي هو الحل. ودائما هذا الحل ما كيدينا لا سيتوياسيون فينال اللي كيتولي الحياه المجرى ديالها كيف ما كانت في لا سيتوياسيون انيسيال، وكتعود لا فيليسيتي وكتعود لا ستابيليتي ديال لي زيفينمون اللي كانوا عندنا. واخا خلينا ندوزو نشوفوا نطبقوا هاد الاشياء اللي هي ليطا انيسيال، ليفينمون بيرتورباتور، لي زيفينمون اي لا سوليسيون حتى لا سيتوياسيون فينال، نعرفوهم ونطبقوهم على لا بواط ا ميرفاي الروايه اللي عندنا هاد السنه ان شاء الله. اذا ندوزو على بركه الله، غير ما نساوش هاد الخمسه راهم سو سون تري امبورطون باش انهم يعاونوك تفهم الروايه ديالك. نبداو باول خطوه اللي هي لا سيتوياسيون انيسيال. بالنسبه لا سيتوياسيون انيسيال الدراري قسمتها لكم من ثلاثه الاجزاء اللي هما تري امبورطون، اللي هما ثلاثه الاشياء اللي ضروريين خصنا نعرفوهم في هاد لا سيتوياسيون انيسيال. اول حاجه كو خصنا نعرفوا لوتور ناراتور بيرسوناج، لوتور الكاتب، لو ناراتور الراوي، بيرسوناج هي الشخصيه، في سي لو فيرب فيفر افيك سي زامي، يعني لوتور يعني الكاتب، الراوي الشخصيه اللي هو نفس الشخص كيعيش مع الاهل ديالو. غيان نو بيرتورب سا في اوروز، لا شيء غادي يذون ولا غادي يعيق الحياه السعيده ديالو، حتى شي حاجه ما
ما مشوشه حتى شي حاجه ما كاينه معايقه لا فيليسيتي اللي عايشها هو. بالنسبه لهاد لا فاز ديال لا سيتوياسيون انيسيال، سات فاز اوكوب une place importante dans le récit. هاد لا سيتوياسيون انيسيال واخده لنا واحد لا فاز وواحد المرحله اللي كبيره بزاف ومهمه في الروايه ديال لا بواط ا ميرفاي، بحيث الدراري بانها واخده لنا من شابيتر 1 جوسكو شابيتر 8، مع العلم ان لا بواط ا ميرفاي كامله فيها 12 شابيتر. اذا 12 شابيتر، لا سيتوياسيون انيسيال واخده 8 لي شابيتر، اذا لي 4 زيليمون الاخرين بقات لهم 4 لي شابيتر. اذا كيف ما سبق لي قلت لك قبيله بان لي زيفينمون هي واحد لا فاز اللي كتكون اكبر مرحله في اي رومان، ولكن هنا حاله خاصه في لا بواط ا ميرفاي لا سيتوياسيون انيسيال هي الكبيره واخده لنا 8 ديال لي شابيتر. واخا علاش كيدل هاد الكبر ولا الوسع ديال لا سيتوياسيون انيسيال؟ دونك l'ampleur de cette étape، يعني الوسع ديال هذه المرحله traduit la félicité dans laquelle baigne le petit enfant. يعني هذا الاتساع لا دل على شي حاجه ولا ترجمنا على واحد الحاجه، فانه كيدل على لا فيليسيتي دون لاكيل باني لو بوتي طونفون، كيدل على السعاده اللي كان عايش فيها ولا اللي كان كيستحم فيها لو بوتي طونفون اللي هو سيدي محمد لونفون دي 6 ans. دايوغ يعني ومن جهه اخرى il est plongé dans un monde merveilleux، وكان يغوص في عالم هائل، عالم بوحديته كان كيعيش، ما كانش كنميز على لي زامي ديالو كيف ما غادي نشوفوا ان شاء الله، وكيف ما شفنا حتى في الريزومي ديال لا بواط ا ميرفاي ديال الشابيتر الاولى انه عايش واحد العالم بوحديته وكيتميز على الاطفال اللي هما في الاقران ديالو. دونك سي بون، هادشي اللي كاين في لا سيتوياسيون انيسيال. ندوزو بعد ما كانت كتغلب لا فيليسيتي ولا جوا ولا جوا على الروايه ديالنا وعلى الغيسي ديالنا، شوفوا شنو هو ليليمون اللي غادي يعوق هاد الروايه وغادي يشوش القصه كيفاش كانت غاديه في السياق ديالها اللي هو بطبيعه الحال مزيان. بالنسبه ليفينمون بيرتورباتور ولا الدراري كنقولوا لي ليليمون ديكلونشور، شنو هو الحاجه اللي غادي تعيق لا فيليسيتي دو سيدي محمد؟ سو كي تروبل سات فيليسيتي، داكشي اللي غادي يشوش السعاده ديال سيدي محمد، سي لا روين دو بير، هي المشكله ولا الروينه اللي وقعت للاب ديالو كي بيردو سون كابيتال، اللي فقد الكابيتال ديالو فين؟ في السوق. Deux points d'explication باش نفهمو كتر. L'argent qu'il portait sur lui est tombé quelque part dans un souk، يعني هو يجمع واحد البركه ديال السلعات داها السوق باش يبيعها، هذيك السلعه هو راس المال ديالو. دونك هو فاش باع داك السلعه طاح له داك راس المال، يعني داك الفلوس ما بقالوش، يعني باش انه يروج ويخدم على راسو ما بقالوش، باش يولي يدخل المصروف للدار ديالو لاله زبيده وسيدي محمد ما بقاش قادر يدير هاد المسائل. دونك غادي يجيو دي زيفينمون، غادي يجيو احداث هما الاشياء اللي غادي نشوفوهم في لي زيفينمون ديالنا ولا في البيريبيتيي. شنو غادي يدير المعلم عبد السلام؟ سي لو فواياج دو بير على لا كومباني، غادي يضطر يمشي يسافر لا كومباني اللي هي الباديه، و il exerce un travail pénible afin de pouvoir ramasser de l'argent nécessaire pour se rétablir dans son atelier. ركز معايا مزيان في هذه المساله اللي غادي نقول لك. قلنا لو بير غادي يسافر لنا للباديه، علاش؟ حيث هناك غادي يمارس واحد لو ترافاي بينيبل، غادي يمشي يخدم في الحصاد afin de pouvoir amasser، اللي الهدف ديالها انه يقدر يجمع لارجون نيسيسير، يجمع المال اللي هو محتاجه بور سو ريتابلير دون سون اتوليي، باش انه يرجع يخدم في العمل ديالو، يرجع للمكان الحقيقي والمكان الاصلي ديالو اللي هو خدام خياط، يعني طيور كان كيصوب القماش الى اخره. هاد البارتي هادي ديال لي زيفينمون خدات لنا شابيتر 8 شابيتر 9 et 10 et 11، يعني خدات لنا 4 شابيتر. Très bien. Le congé accordé au petit qui ne va pas à l'école coranique à cause de sa faiblesse. Le congé ارتبط بلو بيتي enfant qui ne va pas à l'école. الكونجي بقى لاصق في الدري الصغيور ديالنا اللي هو سيدي محمد، بحيث انه ما غاديش يمشي للمسيد اللي هو ليكول كورانيك اكوز دو كوا، اكوز دو سا فيبليس، بسبب ماذا؟ بسبب الضعف اللي كان كيعاني منه. لا تريستيس عاوتاني الام شنو مالها؟ لا تريستيس دو لا مير كي سو رون او موزولي اي كونسولت لي فوايون، الحزن ديال الام اللي غيخليها تمشي تزور شكون؟ تمشي تزور الاضرحه لي موزولي، تمشي سيدي علي بوغالب اي كونسولت لي فوايون. كونسولتي سي لو فيرب كونسولتي بطبيعه
الحال هو يستشير مع من؟ مع لي فوايون اللي هما العرافين. وهنا راه غادي تمشي عند سيد العرافي باش انها غادي يقول لها راه ما عندك حتى شي حاجه الى اخره. يعني غتضطر تمشي للاضرحه باش داكشي اللي كان اللي ولي عندهم يحيد عليهم، ومشاو بشرهم باشياء اللي هما مزيانين. تري بيان. بالنسبه للحاجه ليليمون الرابع اللي هو الدينومون ولا لا سوليسيون كيف ما كنت كتبت لكم قبيله، شنو غادي يكون الحل اللي هو من بعد ما سافر الاب؟ دونك الحل الوحيد هو الاب غادي يخليهم بوحديتهم، ما يخليهم كيعانيو، غادي يخلي لهم مصروف قليل. دونك كيتمناو فوقاش يرجع لهم الاب ديالهم ويرجع لهم المال ويجي من بعد الحصاد. دونك غادي يعود الاب ديالو للدار، سي لو روتور دو بير. هنا هذا هو لا سوليسيون ديالنا. من بعد لا سوليسيون كتجينا لا سيتياسيون فينال ولا لا سيتياسيون ولا ليتا فينال اللي غادي ترجع الامور ليكيليبر وغادي يكون لو بونور. دونك شنو عندنا؟ لو روتور دو ليكيليبر، لو بونور، لا ريوفرتور بار لو بوتي دو سا بواط ميرفاي. يعني اخر حاجه غادي يديرها سيدي محمد هو انه غادي يولي يفتح لا بواط ميرفاي، مع العلم ان اول حاجه دارها بها بدينا من الاشياء الاوائل اللي بدينا بهم لا بواط ميرفاي هو انه كيفتح لا بواط ميرفاي. كتبدا الروايه بانه كيفتح لا بواط ميرفاي ديالو، وكتسالى بانه كيسد كيفتح عاوتاني لا بواط ميرفاي ديالو، وكيعود ليكيليبر اللي هو التوازن ولو بونور اللي كان عايش فيهم. من بعد ما جا الاب ديالو وجاب معاه واحد البركه ديال الفلوس، وبها غادي يرجع لاتولي ديالو باش انه غادي يقدر يخدم في المكان الاصلي ديالو، المكان الحقيقي ديالو. دونك هنا الدراري غادي نكون وصلنا لنهايه هذا الفيديو. ما تنساش اللي عجباتك لا فيديو تابونا في لاشين باش ان شاء الله يوصلوك، باش ان شاء الله تعالى يوصلوك دي فيديو واحد اخرين. ما تنساش تخلي لي في التعليقات كيفاش كنشرح، كيفاش شنو هما الحويجات اللي فهمتي وشنو بغيتينا نشرحوا لك ان شاء الله في الفيديوهات القادمه. تبارك الله عليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.